أعزائي المشاهدين، صباحكم مبروك وعواشركم مبروكة. هاد النهار إن شاء الله ندير لكم وصفة ممتازة للوليدات الصغار والكبار جميع الأجيال، وهي الشريحة بالثومة. هي مزيانة الرواح، الكحة، الإنسان اللي حاس براسو خصو طاقة فهي تعطي طاقة قوية. واللي عنده مرض الله يسر ديال الثقة فهي مزيانة. بزاف د الحوايج فيها منافع مزيانه وخيره. الدراري الصغار اللي تتكون الشهيه مسدوده فهي غنيه بزاف بزاف. فهي بعد ما فورنا الشريحه، ها هي الشريحه والثومه فورناها، ها هي هاد الثومه حتى هي فورناها. كيما تشوفوا الشريحه مفوره والثومه مفوره. ها هي الثومه، ها هي فورة. فهي دابا هادشي راه مفور. دابا ندوزو الطريقه باش نكملوا، لان غنطحنوها دابا بالزيت، الثومه والزيت والشريحه. الطريقه كيف في الاخر كيفاش تكون النتيجه، نوريكم النتيجه. بقاو معايا. اعزائي المشاهدين، انا درتها في مولينكس باش نطحنها، وانا درت الزيت هانتوما شو العبار اللي درت. شتيه، ها هو الزيت، ما عمرتهاش بزاف لان كاين اللي ما بغيتهاش انا جاريه. سا ديبو على حسب نتوما شنو بغيتوها زيت كثيره، بغيتوها قليله. غنطحنها ونشوفوا النتيجه، لان هي بعدا هي مزيانه، كيف كثرتي كيف قللتي راه مزيانه وفيها طاقه عجيبه سبحان الله العظيم. ها هي كي ولات بعد ما طحنت، ها شتي، ها هي نخوها دابا في القرعه، والقرعه تكون معقمه، قرعه الدجاج، هي قرعه الدجاج. ها هي حاولوا تكون معقمه، عرضوها على السخونيه، جيو الفم ديالها وعرضوها على السخونيه حتى تنشف باش ما تغمالش لكم، لان الطول هي، لان هي تطول عندكم شحال ما بقات عندكم راه مزيان، لكم ما طالت تكون ما مزيانه. بقاو معنا باش نخوها في القرعه. ها هي عمرت القرعه ديالي، ها هي شوف، ها هي عامره وها هي النتيجه. ها هي ها هي شتيها مطحونه بالزيت البلديه، الشريحه والثومه مطحونه بالزيت البلديه، راه مخيره، الدواء مخير، راه ذكر الله سبحانه وتعالى في القران. والحمد لله الحمد لله هادشي راه موجود في بلادنا، هادشي راه وايضا المغربيه راه غتلقى الزيت البلديه، الثومه موجوده، الشريحه موجوده الحمد لله. والدواء لوليداتنا وكلشي، يعني بلا ما نحاولوا نستعملوا لانتيبيوتيك لا والو، غير هاد الدواء لوليداتنا ولا لينا براسنا حنا. وراه فيه طاقه مخيره سبحان الله العظيم، تيكون فاشل وعكزان ما فيك ما يخدم ما والو، تضرب جوج معلقات بالنسبه للانسان الكبير، وواحد شويه تشوف حتى تعطيك واحد الطاقه وحيويه. تتمنى من الله تدعمونا وديروا لايك باش يوصلكم جديد. الى اللقاء، الفيديو ان شاء الله جديد، ودعمونا. شكرا.